شمطاء فتحت بيها live، هذا الها. ما قصدت اسم احد، لانه كل اللي فتحن بيها لايفات ونشرن اكبر مني. على اساس كافي سكتوا، ذبحتني، فحتني. على اساس كافي بسمر، كافي لايفات، كافي. على اساس شنو بابا؟ ما عندكم حياه؟ كافي تصممون كابكات وكافي تنشرون وتسوون ترندات على اساس تفتحون لايفات واني تاج راس رنا. تاج راسي شنو؟ على اساس تاج راسي. النوب تقول لك اني ما يهمني ورنا مو خشمره واني تاج راس رنا، ومنزلت لي reels طوله 10 دقيقه، 10 دقيقة تحكين بيها واني ما همك. اذا همك ايش قد راح تحكين يا امي؟ يا فلتة كبدي انت. على اساس تحكين بيا ب reels 10 دقائق؟ شنو شبيك؟ 10 دقائق واني مو، شنو السالفة؟ عمي اني دقيقتين افحط اذا جبت اسمك. خالة العجوز كافي، فدوى لعينك. احترمي شيباتك اللي يوميا صابغتهن. يا عمري انت، كان كل شيء اكبر مني انك تفتحن بيا live، والله العظيم. شاب وحده حكت عني اكبر مني، عمي انا ترى عمري 30، لا حد يقول عمري اكثر. ذاك اليوم راويتكم الموحدة مالتي. عمري 30 سنة، يعني بعدي زهره شبابي، شئتوا ام ابيتوا؟ زهره شبابي، شئتوا ام ابيتوا؟ اتزوج اصغر مني، اكبر مني. انا كنت اقول قبل قصة مال العجوز الشمطاء اللي كانت بحياتي، طلع اكو عجايز شمطاءات بالتيك توك، ضايجات ضايجات، ضاجن ضاجن ضاجن، تكهربن العجايز مال التيك توك ضاجن. هو العمر مو عيب، بس احترمي شيباتك يا امي يا عزيزتي. على اساس 10 دقائق منزله بيا reels، على اساس ايش بيك؟ ايش كبرك، ايش قدك، وتحكين بالشرف والاحترام؟ على اساس تطعنين وترحين وتردين لي ورا، ترحي لي الف فدوه. ما راح اقول لك اني تاج راسك، لان انت مو تاج راسي ولا اني تاج راسك، بس اقول لك ترحي لي فدوه، لان انا ما اجيب اسمك. خاله عيب، عيب خالاتي حبايب، خالاتي انتم مقام امي مقام خالتي، عيب تجيبون اسمي، عيب. انت النسوان كبار، عيب تحجن علي. على اساس تحجون عني وانت كبار؟ وحده كان رايحة للعمرة 10 مرات، وحده كان مسويه الامام الرضا ذهاب اياب كان العلاوي. كافي. على اساس شنو السالفة؟ شنو مشكلتك؟ هسه غير اعرف المشكلة شنو واوقع عليها حتى احلها. على اساس والله اريد اعرف شنو المشكلة بزواجي اللي هيك قهرهم حتى اعالجها. على اساس، على اساس ما عندكم حياة، ما عندكم شغل عمل. على اساس يغارون منك لان متزوجة ابنك. عمي انا متزوجة ابني، متزوجة ابويا، متزوجة واحد بقد ابني، متزوجة واحد بقد ابويا، متزوجة واحد بقد اخويا. على اساس انتم تتدخلون؟ على اساس اللي زعلانين هسه انتم لاقين واحد بقد ابنكم يتزوجكم؟ لا. لاقين واحد بقد ابوكم يتزوجكم؟ ايضا لا. لاقين واحد بقد اخوكم يتزوجكم؟ ايضا لا. هاي المشكلة ما بيها انه متى تلقون اكو شحه بالسوق. على اساس، على اساس هسه انتم تلقوا، الله كريم، القوا نتفاهم، القوا. على اساس عافوا المشاكل، عافوا الاخبار، الخبر عاجل، عافوا الشرقية، عافوا السومرية، شلبوا بياخت رنا من سوت العرس. على اساس كافي. ايش هالاسلوب؟ لا تقولي لي ايش هالاسلوب. على اساس تقولي لي ايه؟ على اساس تقصد ام علي؟ لا حبيبتي مو ام علي، انا احب ام علي، ما عندي مشكلة وياها المرة. تمام، لا تظلين تقصدين الناس، انا ما ذكرت اسم احد. على اساس الله يوفقك ويطول بعمرك ويرزقك. عمري قلبي ترحين يرحلك فدوه ذني العجايز اللي يحجن بيه، يرحلك فدوه. على اساس ذبحتني. تقصدين كابتن شهد؟ لا بنات، كابتن شهد وردة مال الله، ما اقصدها وما حاكي بيها اصلا، ما حاكي علي المرة حتى اقصدها. رنا حبيبه طنشيهم، لا تتعبين نفسك وتردين وكمرين، خلي بثك عبارة عن شقه وضحك. هو انا دا اضحك عليهم هسه وانت عبالك انا دا اتعارك؟ دا اضحك عليهن. على اساس اتعارك، على اساس يغثني، على اساس. هسه شوفي ال live كان 1500، من حكيت ال live صعد 2600. هسه هن شو مسويات؟ العجايز الشمطاءات مال التيك توك قاعدات لازمه حبايتها مال السكر، ووحده مشكلة الجهاز مال الضغط، وقاعدة تصور بال live، منتظرتني اذكر اسمها. على اساس اذكر اسمك بويه؟ على اساس؟ على اساس اذكر اسمك؟ راح تظلين قاعدة تنتظرين اسمك اقوله، ما راح اقوله. على اساس؟ راح يشكل يمك السكر والضغط وما تلحقين تبلعيه، وهمين بعدني ما قايله اسمك. على اساس؟ على اساس اذكر اسمك؟ كل عقلك انت طلعك explore؟ لو تموتين خاله، لو تموتين. انت بقد امي، وامي قالت لي احترمي الاكبر منك، فانا راح احترمك خاله وما راح اجاوب. على اساس اجاوبك؟ ما راح اجاوب. اي بنات، ما راح نجاوب. احنا بنجاوب؟ احنا ما نجاوب. على اساس نجاوب؟ ما نجاوب احنا. تخافين وحق العباس؟ حبيبتي، اذا اخاف كان ساده ال live من زمان وما افتح لك لايفات ولا اطلع لك. اخاف من شنو حبيبتي؟ على اساس اخاف؟ شو مسويه ماما؟ تقويم، تحياتنا التقويم، واحد عراق، تقويم، تقويم، قبلاتي. ليش اخاف؟ شو مسويه بحياتي؟ قلب مرة تعبانة على نفسي، عندي شغلي، عندي حياتي الخاصه، متزوجة على سنة الله ورسوله. إيه ليش اخاف؟ شنو الاني مسويته حتى اخاف؟ بس اللي بيلوله ويمشي على وجهي يخاف. على اساس سويتيني اخاف؟ ها؟ ما حد يكرهك بقدي حبيبتي. اعيش والله يطول بعمري ويوفقني ويكبرني وتعيشين وتكرهيني وتموتين مني. على اساس؟ هاي اللي شايه مال على اساس، على اساس. يلا اعيش وادقك، اعيش وتكرهيني، اعيش. على اساس تكرهيني ابويا؟ شني ماما ماخذه حصتك بالحصه؟ قعدت الصبح لقيتيني ماكله ريوقك، على اساس كرهتيني؟ على اساس؟ ها؟ ماخذه زوجك، ماخذه ابوك، ماخذه اخوك الصغير، على اساس كرهتيني ابويا؟ ليش تكرهيني؟ ها؟ تشوفيني انه انت يمي بنقص، تحسيني بنقص فتكرهيني، ولا انت اذا كاملة والكمال لله وعندك ثقة بنفسك ما راح تكرهيني. على اساس تكرهين واحد ما تعرفيه؟ على اساس؟ قاطع شيخ 30 بدل 40 بنات. شخص ما اعرفه وما يهمني ومو بحياتي وما يعني لي، ليش اكرهه؟ على اساس؟ على اساس؟ ماخذه قرة عينك؟ لا، بس انت ماخذه الفاقس عينك. على اساس؟ ايش قد احبك، اموت عليك. اني اخذت قرة عيني، انت ماخذه واحد فاقس عينك، فضايجه. حقك، حق الانسان يعبر، حرية بالراي، هذه حرية بالراي. ونهاية هذا الحوار قل خيرا او اصمت، فاني راح اصمت. على اساس؟ خبلتني، بزعتني قلبي، فتيتن فت، طلعت العرس مو من خشمي، من عيني. يمة كهربان ويا هي تفتح live تقول لو بيدي اشيلها، ما ادري ايش تريد تشيلني هاي العجوز. لو بيدي اشيلها حبيبتي خاله، اني لو بيدي، لو بيدي يا خالاتي الاحباء كل شن اللي فاتحات بيا لايفات، هذني العجايز الشمطاءات، لو بيدي افتح دار مسنين وادخلكم، لو بيدي، لو عندي امكانية افتح دار مسنين وكل شن احتويكن، والله العظيم لو بيدي، بس اني ما عندي هاي الامكانية. على اساس؟ على اساس؟ فدوى قلبك والله العظيم ذبحني بنات، ذبحني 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 يبوه. دخيلك يا ابو فاضل. من عافك قمتي تتوسلين، من عافك قمتي تتوسلين، من عافك قمتي تتوسلين. انا ما اعرف منو اللي عافني وقمت اتوسل. قصدك على زوجي قرة عيني؟ هي اتوسل بزوجي قرة عيني، انت ليش زعلان؟ انت ليش زعلان خويا؟ اتوسل بزوجي قرة عيني، انت ليش زعلان؟ على اي اساس تزعل؟ متوسلين بيك بويا؟ على اي اساس؟ هي هاي مسبة متوسله بزوجي قرة عين. انت ليش زعلان؟ على اساس تزعل؟ على اساس يا هشام بلا على اساس.